Donc les opérateurs arithmétiques بمعنى les opérateurs mathématiques plus moins donc l'addition soustraction multiplication division وهذه division réelle هذه division entière وغادي نتعرفوا شنو هي الفرق ما بين la division réelle donc كتعطيك le résultat avec le virgule وهنا la division entière كتعطيك le résultat sans virgule. La puissance هي le hausse donc x à la puissance 2 donc il y a x étoile 2 modulo ou le reste de la division. Donc نعطيكم واحد لو remarque donc il a عندكم هنا input opérateur هنا هاد لي زوبيراتور ما على هذا مع اونتي اخر دونك اونتي درنا عمليه ما بين جوج ديال لي زونتيي غيعطينا اونتي وإلا درنا هذه لا ديفيزيون غيال هذه خاصكم تعرفوا انها كتعطي ديما الفلوت ديما غيال لا ديفيزيون غيال كتعطي ديما الغيال ديما فلوت سواء كانوا اونتيي سواء كانوا فلوت مع لين سواء كانوا اللي بغا يكون دونك غيعطيكم توجور غيعطيكم اونتيي. في لا تخوازيام الى عندنا الفلوت غير في واحد العمليه كلها غتولي بفلوت لو ريزولتا فينال غيولي بفلوت في واحد او لا في جوجهم غيولي لو ريزولتا فينال فلوت. غنشوفوا اكزومبل باش تعرفوا علاش كنهضر. دونك هنا الا اكزيكوتيت هادو كاملين دونك ندير سلاش هادو كاملين غيعطيونا انت دونك العمليه حيت هي ما بين انت و انت هادو كاملين غيعطيو انت الا هذا غادي يعطي فلوت. دونك كيما شفتوا لو ريزولتا فينال ديال هادو كلهم انت الا هذا لا ديفيزيون باش نقارنوا هذا مع هذا نهبطوا لتحت باش تشوفوا لا ديفيرونس. دونك هذا عطانا اكزاكتومون 3 حيد داكشي اللي من بعد الفاصله وهذا عطانا 3.666 انسي دو سويت. الا جاب الله واحد فيهم غيال دونك يسوفي ندير بوان راه كتعني بوان زيرو دونك 11 بوان هي 11.0 بمعنى راه غادي يعتبروا غيال و بي غادي يعتبروا فلوت دونك كلشي هادشي غيعطيكم فلوت هاد 3 غتولي 3.0 دونك كيما شفتوا عطانا فلوت في كلشي دونك بوان زيرو بمعنى راه فلوت. دونك هذه هي لا ديفيرونس. دونك الا كانت العمليه ما بين لي زونتيي راه كيعطيكم كلشي اونتي ما عدا لا ديفيزيون غيال ما عدا هادي غتعطيكم الغيال وإلا عندنا واحد اللي فلوت اوتوماتيكمون كلشي كيعطيكم فلوت. لي زوبيراتور دو لا شين بمعنى ديال سترينغ دونك كاينين دو زوبيراتور اللي مهمين هما بلس او ليطوال. بلس كتعني الكونكاتيناسيون بمعنى كتزدي هاد لينبوت هاد الكلمه ولا هاد لوبجي كتزدي هاد لوبجي مع هاد لوبجي اللي هو ليسباس مع هاد لوبجي اللي هو اسباس. دونك الريزولتا ديال هادي هو بونجور اسباس احمد. الا حيدت هاد ليسباس غيكون بونجور احمد مزديه دونك بونجور احمد مزديه وهاد بونجور فوا 3 هي ضرب ليا هاد الكلمه 3 المرات بمعنى دير بونجور يعني دوبليكي هادي ملتيبليكاسيون كتعني دوبليكي هاد بونجور 3 المرات. دونك هادي كونكاتيناسيون بمعنى زدي هاد الكلمه مع هاد الكلمه اون اوتيليزون بلس او فوا هي دوبليكي هاد الكلمه 3 فوا يعني عاودها 3 المرات عاود هاد الكلمه 3 المرات. Les opérateurs de comparaison. Il a comparer deux expressions. ماشي غير الاعداد دي اكسبريسيون كاع غير هنا كنعطي دي زيكزامبل سامبل باش تعرفوا كيفاش تخدموا. دونك تيغال كتعني ليغاليتي و هادي ديفيرون دي بوين ديكسكلاماسيون تيغال كتعني لينيغاليتي ولا لا ديفيرونس. دونك اسكو 1 est différent de 1 دونك هنا ولا انفيريور سوبيريور انسي دو سويت. لو ريزولتا ديال هادو ديما كيكون بوليان يعني غيعطيك يا اما ترو يا اما فولس ما يمكنش يخرج من ترو او فولس وحده من الجوج.
Donc في هذا l'exemple est-ce que 1 égal à 1.0 oui donc هذا اونتي هذا فلاوت غيحولوا الاونتي غيلقى ان واحد كيساوي واحد غيرجع لك هنا true. Est-ce que 1 est différent de 1 false. Est-ce que 1 est inférieur strictement à 1 false. Est-ce que 1 est inférieur ou égal à 1 true. Donc هنا le résultat ديال هاد les opérateurs de comparaison c'est toujours غيكون boolean. donc هنا هذه صحيحة خطأ صحيحة. من بعد كيجيو لي زوبيراتور لوجيك. دونك نوت يعني العكس ديال ليكسبريسيون. اند يعني خاص لي دو يكونوا صحاح او خاص غير وحده تكون صحيحه دونك راه لو ريزولتا صحيح. دونك العكس ديال هذه دونك الا كانت هذه خاطئه غتعطيك صحيح دونك هذه لو ريزولتا ديال 1 تيغال ا 1 سي ترو. دونك النوت ديال ترو دونك لانفيرس ديال ترو هي فولس. دونك هادو خاصهم يكونوا بجوجهم صحاح باش الريزولتا فينال يكون صحيح. دونك اسكو 1 est inférieur ou égal à 5 oui. Est-ce que 5 est supérieur strictement à 2 oui. donc هنا لو ريزولتا ديالو هو true. دونك هذا سي ان كومونتير وهذا غيعطيني فولس. علاش؟ حيت هذا لو ريزولتا ديالو true والعكس ديال true هي فولس. هنا الا كانت وحده صحيحه اوتوماتيكمون راه لو ريزولتا فينال غيكون صحيح. دونك هذه غيعطيك هذه بعدا غيعطيك ترو اند ترو كتعطيك ترو. هذه غتعطيك ترو لا الاولى فولس او ترو غتعطيك هذه حيت هذه ما صحيحاش هذه فولس. دونك 1 est inférieur à 5 5 est supérieur à 2 oui true. donc الا كانت غير وحده فيهم صحيحه اوتوماتيكمون غتولي true. دونك عطاتنا false true. دابا ندوزو للكالكول بينير. دونك هذا علاش قلت لكم خاصكم تشوفوا لو كور ديال سيستيم دو نوميراسيون اللي فيه الفيرسيون اونتر لي سيستيم دو نوميراسيون ما بين البينير والوكتال والديسيمال والهكساديسيمال وفيه لي زوبيراسيون واريتميتيك اون بينير. دونك غادي تعرفوا على هاد لي كالكول. دونك في لي كالكول بينير غادي تعرفوا على اي اند اي هادي اور. دونك لانفيرسيون ديكالاج ا دغوات ديكالاج ا غوش. دونك غنخدم هنا بانت باش نشرح لكم كيفاش كيخدموا هادو. دونك عندنا هادو سي دي كالكول اون بينير. دونك خاصنا نحولوا هذيك 15 لبينير. دونك كنقسموا على جوج دونك كتعطيني 7 و لو ريست دو لا ديفيزيون هو 1. دونك على جوج غتعطيني 3 و لو ريست دو لا ديفيزيون هي 1 على جوج 1 و لو ريست دو لا ديفيزيون 1 على جوج 0 و لو ريست دو لا ديفيزيون 1. دونك كنديرو هكا 4 ديال الوحدات. دونك 15 تيغال ا 1 4 fois. دونك 15 تيغال ا 1 في البينير. دونك هذا في الديسيمال 3 في الديسيمال هي 1. دونك هاد اند هو 1 اند 1. الا كانوا بجوجهم صحاح راه لو ريزولتا سي 1 وإلا كان واحد فيهم الزيرو راه لو ريزولتا سي 0. دونك 1 كتعطينا 1 هذا غيعطينا الزيرو وهذا غيعطينا الزيرو وهذا الا حولناه للديسيمال غيعطيني 3. دونك لو ريزولتا ديال هذه غتعطيني 3. او دونك الا كانت غير واحد منهم صحيحه دونك هنا ندير واحد منهم صحيحه اوتوماتيكمون غادي يعطيني اور البايب.
دونك اور هادي وهادي الا فيها غير واحد غندير هنا واحد، دونك واحد مع الزيرو واحد مع الزيرو واحد، دونك هادي غتعطيني 15. دونك لو ريزولتا ديال هادي غتعطيني 15. النو غنعطيكم اون ميثود سامبل بلا ما ندخل في الكومبليمون ا دو، هو هادي لو نو ديال 15 هو العكس ديالها اللي هو موان 15 موان 1 غتعطيك موان 16. وإلا كان موان 15 كيعطيك العكس ديالو موان 1 حتى هو، دونك غتولي 15 موان 1 غتولي 14. دونك كدير ديما العكس وكتنقص ليه واحد، دونك هنا غتعطيني موان 16 وهنا غتعطيني موان غتعطيني 14. هادو دي زاستوس اللي خاصكم تعرفوهم باش تسهلوا عليكم الحساب. دونك هادو كما قلنا 15 هو 4 ديال الوحدات في البينير، دونك ديكالاج ا2، دونك غادي نديكالي هادو بجوج ديال المرات. دونك هاد لي زيليمون كاملين اللي هنا غنحيد جوج وغادي نديكاليهم. الديكالاج ا2 هذا غنكحز هذا لهنا وهذا لهنا، غيولي عندي 11. دونك لو ريزولتا ديال هذا سي ترو. ديكالاج ا2 اغوش، دونك الى عندي 4 ديال الوحدات وبغيت نديكاليهم بجوج، يعني هنا كنزيد الزيروات، دونك 1 1 1 0 0 0 0. دونك هنا الا بغيت نحسب هذا كاينه اون ميثود سامبل، دونك 1 2 على بويسونس 0 2 على بويسونس 1 2 على بويسونس 2 2 على بويسونس 3 2 على بويسونس 4 2 على بويسونس 2 على بويسونس 5. دونك 32 هادي نحسب، دونك هذا يعطيني 20 وهذا يعطيني 40، دونك 60. Donc j'exécute pour vérifier le résultat. Donc مزيان، donc 3 15 moins 16 14 3 60. Donc خاصكم تحاولوا تشوفوا لو كور ديال système de numération et les opérations en binaire. نعطي اكزومبل ديال ديكالاج لشي نومبر اللي مخلط فيه 1 و 0. دونك سوبوزون عندنا 1 0 1 0 1 1. الديكالاج الى قلت لك ديكالاج ا3 هو اوتوماتيكمون باش نسهل عليكم هو كتحيد هاد 3 كتحيدهم، دونك وكتحسب هذا غيعطيني بار اكزومبل 1 2 4 غيعطيني 5. ديكالاج هكا ديال نفس العدد هو كتزيد 3 الزيروات باش نسهل عليكم كاع القضيه ديال الديكالاج كيفاش كيتحسب وكتحسب هادشي. دونك هنا 1 2 4 8 16 32 64 128 128 256 وكتحسب اللي فيهم واحد كدير ليهم لاديسيون وكتحسب داكشي اللي عندك. دونك خاصكم تشوفوا داك لو كور. دونك ديكالاج ادروات هي كتحيد داكشي اللي عطاوك وكتحسب هاد لابارت اللي بقات. ديكالاج اغوش هو كتزيد 3 الزيروات.